السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا هضرنا على الروتين ودرنا هادشي في واحد البروجي ابار. علاش بروجي ابار؟ حيت يا با مال دو تروك كونسيرنون الروتين وبغيت زعمايا كون ساميوز موديفي كيف ما بغينا و بارلي دينورميمون دو برانسيب كاينين في الروتين. الوغ كو الا كملنا في داك البروجي ديال ان جي اب فوتبول probablement ما نشوفهمش كاملين. Donc en fait je me suis dit que نديرو un petit projet à part tout ce qui concerne plus ou moins routine في هذاك البروجي زعما et puis في هذا البروجي الكبير ديالنا ديال ان جي اب فوتبول نابليكيو سكون ابري. دونك ديجا انا شنو درت؟ جي كريي واحد لو دوسي جديد سميتو الروتين كمال على السيرفيس كوم سا نبقاو محافظين على ديك لورغانيزاسيون. et donc en fait ندخلو الروتين ياك et on lance واحد ان جي سيرف ديك سي في ياك نمشيو ندخلو للروتين نمشيو ندخلو للروتين هنا ياك الاب شتو هاد الاب موديل. المهم حنا خاصنا en fait ou plutôt on va créer la classe نسميوها app routine point module هي اللي فينا نجمعو قاع داكشي كي كونسيرن الروتين ديالنا لي روت ديالنا. export class app فوالا نديرو الديكوراتور ديالنا ان جي موديل مزيان فوالا ابخي هاك نخليو هذا هكا نشوف واحد القضية فوالا. دونك نخليو هذا هكا ونجيو هنا ندير واحد الكونست نسميوها اب راوت دو تيب راوت ياك ها هي ايت ايغال ان طابلو. وهنا نبداو نديكراريو لي روت ديالنا كيف ما كنا درنا قبل بات ونعطيو الكومبوننت فهمتي. عاوتاني بات كومبوننت اوكي اون غرو هذا هو الفورم. هنا بغينا حنا نكري واحد لاغوت بوغ تيمز اللي غيكون الكومبوزون متحكم في هذيك اللي بغينا يتافيشا هو تيمز كومبوننت. وهنا بغينا واحد بلايرز والكومبوننت ديالها هو بلايرز كومبوننت داكوغ اوتو كومبليسيون. مهم ندير داكشي على ما teams component هنا فوالا. هنا نجيو نديرو import وغنديرو باردون روتين راوتر موديل ياك فور روت ديما حيت كان عندنا فور روت وفور تايل غنهضروا على فور تايل. اي اون فيت فور روت ديما هو بحال زعما لا روت في لا روت ديالنا زعما في لا راسين ديالنا ديما كنديرو فور روت. وغنعطيو غنعطيو لي روت ديالنا كنقولوا شوف حنا خدامين بالروتين ولكن ها هما لي روت ديالنا بغيناك تاخذهم اون كونسيديراسيون بحال السيت اب ديالنا فيه بغي درتي فلورال تيمز ها الكومبوزون اللي غيتافيشا درتي بلايرز ها كومبوزون اللي غيتافيشا. et bien sûr il faut pas oublier de faire un export وكتاكسبورتي هاد الموديل باش نجيو هنا tout simplement ونديرو app routine module. bien sûr il faut pas oublier واحد القضيه
فوالا هنا الا كنتو عقلتو نذكركم غابيدمون كان عندنا هاد الكومبوزون هيدر ياك، وقلنا ليه الا كليكيتي على تيمز ولا على بلايرز كنقول ليه سير علم كومبوزون بير. كومبوزون بير هو شنو؟ هو هاد تيم، هو هاد اب كومبوننت. فوالا هنا فين كنا اي دونك هو على حساب واش اختاريت انا تيمز ولا بلايرز كي افيشي. دابا غنحيدو حنا داكشي مبقيناش محتاجينو، غنديرو راوتر اوتلت ونجي نشوفو واش هادشي باقي خدام. فوالا لاحظتو باقي خدام. هنا كاين ان بروبليم، نو يا ان بروبليم ان فيت. نشوفو ديكلاغي اوكي. هنا ان فيت قاليك ها انا هنا غلطت باردون، درتو في ديكلاراسيون، لا خاصني نديرو هنايا j'ai pas fait attention. هذا c'est un module donc خاصو يكون في les imports. d'accord. نتسناو ترولودا. فوالا ça prend un peu du temps حيت ملونسي بزاف ديال الحوايج دونك فوالا دابا خدام. باغ كونطخ شوف الا خليتو خاوي يبان غير الهيدر، هذيك تبقى خاويه سي نورمال، حيت هنا كنجي كنقول ليه راوت، هنا فين كنقول ليه راوتر اوت لينك، وعلى حساب لا روت افيشي ليا لو بون كومبوزون. هنا الا كانت سلاش تيمز ها شنو تافيشي، سلاش بلاير ها شنو تافيشي، سلاش والو ما كيعرف ما يافيشي ما كيافيشي والو. دونك حنا اون فا ان بو ليدي ونديرو بات هكا الا كانت خاويه ريديريكت تو سلاش تيمز. remarquez que هاد القضيه ما غاديش تخدم لينا وانا نشرح لكم علاش. جو كخوا كو سا فا فو بارلي ان بو، اننا ديجا هضرنا عليها دايوغ راه حليت هاد راوتر لينك اكتيف باش نفكركم. كنتو عقلتو ملي كنا كنديرو ديك كنا درنا هوم خلينا لا روت خاويه ديال هوم، كنا درنا اباوت اس ودرنا ليها في لا روت ديالها في لوغال ديالها زعما سلاش اباوت اس، ودرنا كونتاكت اس زعما في لا روت ديالها بلوتو اليو ديالها سلاش كونتاكت اس. كنا ملي كنسيليكسيوني كونتاكت اس كتبقى مسيليكسيونينا هوم وكونتاكت اس حيت اليو ديالهم خاويه، و دون سيغتان فاصون كتكون ديك بيسكو درتي سلاش كونتاكت اس بحال ديك سلاش كتعتبر راها داخله فيها ديك لا روت الخاويه. دونك بحال كتبقى ديما لا روت هوم وكونتاكت اس ديما متشيكين. الوغ كو داكشي علاش اضطرينا نديرو ديك راوتر لينك اكتيف اوبشنز اكزاكت دو بوين ترو. لما كنقول شوف حتى تكون فريمون اكزاكت لا روت كنكون في لا روت اكزاكت عاد اكتيفيها. ان فيت هنا اش كيوقع سي لا ميم شوز. هنا ملي كندير ليه درت ليه انا هنايا الا كان الباط خاوي ريدايركت تو تيمز ديما هو كيعتبر خاوي با امبورط شنو كتبت. الا كتبت تيمز شنو غادي يوقع؟ مشكل. ان فيت هنا اللي جيت قريتو هنا راه كيعاوننا شي شويه، كيقولك بليز بروفايد بات ماتش. The default value of patch match is prefix but often the intent is too useful. واخا صراحه جوغي بريفيري يكون لاكس زعما باغ ديفو تكون فول، مي المهم اون سون فيش. دابا هنا كنقول شوف حتى يكون فريمون البات اكزاكت ياك عاده دير ليا ريديراكت تو. فوالا شتيها ملي كتكون خاويه كيدير ليا لا ريديريكسيون. لاحظت غنمشي ليا للتيمز. دونك فوالا كنتمنى تكون بانت لكم الفكره. دونك دابا بحال درنا السيت اب ديال لي روت ديالنا اون فا كوميم سوبريمي هادو ياك، وغنوريكم في لا فيديو الجايه كيفاش نديروهم. بيان سور نتوما الا كنتو تبعتو في داكشي اللي قبل غيبان لكم، مي دابا اجيو بعدا نقصوا هاد الكود ديالنا ضروري حتى نتوما تنقصوه. شحال ديال الكود نقصنا؟
اي اون فيت راسكم بانت لكم فكره كيفاش نقدروا نحيدوا هادشي. نجيو هنا عاوتاني نحيدوا هذه، ما عندنا ما نديروا بها. فوالا الشحن نقصنا ديال الكود. اي في الحلقه الجايه غادي نوريكم كيفاش نقدروا من هنا نافيغيو. دونك الا عندكم دي كيسيون على راس العين، بون كوراج، الله يسخر.